عيد غدير يعني بقول إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام بزان بيجق خرج بيجق إمام عليه الصلاة والسلام في أبو سلبي أجر سوتشي سي عيد غدير جغل درهم چك خدای راهين خرج بس رزسناري درهم بجيا خرج بس بنس برابرين يونس وفيا حديثي نو بيان بد أجر سوتشي سي عيد غدير جغل درهم چك خرج مك اجا كونينو 1 مليون درهم خرج بس بنس برابرين يوانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب في أبو سلبي مسكي فتهمين أي شيء يفتحون تنزر بيطبو شيعتنا المتباذلون في مودتنا أي شيء تخنو چلنچك دوين كون سنغير گلوكسي فري هر چیز خدای راهينو من ميتولا تيارت بي اگر ناسي ديرين دي كرو ديوك لزسر زسناري شايد بيورما وايت بو غدير يعني شيء سي بزان بيشق